حكاية لا تظنون دي، يعني الواحد لأسباب كتيرة ما بيجيش على دماغه ان الميعاد قرب، وبالتالي بياخد حياته بميوعة. وللأسف صدقوني ساعات يبقى ربنا يدي العمر للكل، واحد سنه كبر، كلكم شباب انا بتكلم على، وتلاقيه مستبعد، يعني يبقى 90 سنة ومستبعد، وتلاقي مريض ومرضه شديد قوي وبرضه يفضل مستبعد من كتر ما عدو الخير بيحاول يلهينا عن اليوم ده. هنا ربنا يستخدم طريقة ساعات من محبته لينا انه يبعت انذارات، والانذارات دي رحمة منه، لانه عاوز يقول يا ناس الحقوا توبوا، استعد للقاء إلهك، لأنه لا تعلمون اليوم ولا الساعة التي يأتي فيها ابن الإنسان. أولا كلمة انذارات دي شغلتني الفترة اللي فاتت، لأني اكتشفت ان احنا كناس بنربي أولادنا، كناس روحيين أو ناس تربويين في المدارس أو ناس أباء وأمهات، الإنذار له دور أساسي في التربية. الآية بتقول ربوهم بتأديب الرب وإنذاره. إذن شوفوا ربنا بيأدبنا مستخدما الإنذارات، إذن دي أحد وسائل التربية عند ربنا. ربنا بيربينا بالقدوة، هو قدوة جميلة قوي، كل اللي قاله عمله عشان يقول بصوا علي اتعلموا مني. وبيربينا بالكلام بالحوار، يا ولاد بلاش ده اعملوا ده، اعملوا ده وده وده وده، ويقعد يتكلم معانا كتير في الإنجيل وفي الضمير وفي الكنيسة. لكن كمان بيربينا بالتأديب، والتأديب معناه اللي اتفقنا عليه يتعمل، ولو ما اتعملش في انذار قبل التأديب. أدبوهم بتأديب الرب وإنذاره.